نسخن لرمضان دين ودنيا. رمضان لو انت بتشوف الفيديو دلوقتي فاضل له كام يوم كده، 4 5 ايام. ازاي بقى تبتدي ان انت تستعد لرمضان؟ لان انت لو دخلت في رمضان كده مره واحده هتلاقي بقى نفسك ايه، الدنيا مش ظابطه معاك في اي حاجه، ولا هتلاقي نفسك مصدع، مش طايق نفسك، جعان، لا عطشان، لا مش عارف اواظب على على الحاجات الدينيه. هتلاقي الدنيا ملخبطه يعني. فباختصار في الفيديو ده هقول لك تعمل ايه علشان اول كام يوم في رمضان مصدع ومقرف ومش طايق نفسك. كمان هقول لك تعمل ايه اول كام يوم في رمضان عشان تطلع من رمضان خاسس ومش زايد في الوزن، وتبني عادات صحيه كتير جدا. لايك وسبسكرايب لان في رمضان هنزل لكم فيديوهات كتير قوي، ويوم السبت ان شاء الله هنزل لكم فيديو عن تحدي رمضان لخساره 10 كيلو من وزنك. تمام، نخش في الموضوع على طول. اول واهم حاجه، لو انت راجل مدمن قهوه كده زي حالاتي، لازم تبتدي ان انت تقلل الجرعه بتاعه القهوه. لازم ان انت تاخر القهوه بتاعتك كل يوم ساعه على الاقل، علشان تبتدي ان انت تاخد اول فنجان قهوه بعد ميعاد الفطار. ده الحل الاول. طب الحل التاني بقى، لو انت خلاص مفيش وقت انك تعمل كده والدنيا باظت، هتاخد القهوه بتاعتك على السحور. يعني انت حاول ان انت تكون بتتسحر في ميعاد متاخر قوي، تاخد كوبايه القهوه بتاعتك تشربها وتروح بقى شغلك وتقضي يومك ومش عارف ايه وبتاع، فخلاص هيبقى مفعول القهوه تمام معاك. يبقى قدامك حلين في موضوع القهوه ده، يا اما تبتدي تاخرها من دلوقتي، يا اما انت تاخدها على السحور علشان تعرف ان انت تفوق في يومك وما تبقاش مقريف. طيب نيجي بقى لتاني حاجه، الاكل. لو انت شخص بيفطر بدري، لازم تبتدي برضو نفس الكلام، تاخر الفطار بتاعك تدريجيا. فاكرين زمان واحنا صغيرين لما كنا بنقعد ان احنا نصوم ربع يوم ونص يوم عشان يعودونا على الصيام؟ انت المفروض تعمل كده من دلوقتي، ان انت تبتدي تصوم دلوقتي ربع يوم، وبعد كده تصوم نص يوم، بعد كده يوم الا ربع، لحد ما تلاقي نفسك ان انت بتفطر في ميعاد فطار رمضان. فلما تيجي اول يوم ما تلاقيش ان انت اتخضيت بقى، وان انت تعبان، وان انت جسمك مكسر، وان انت مش شايف قدامك، وان انت عطشان، وان لا، انت خلاص ظبطت مواعيدك، ظبطت كل حاجه، فانت عارف انت بتعمل ايه. فدي تاني نقطه. تالت نقطة، لو انت شخص ربنا كرمه والحمد لله شخص محافظ على التمرين وكمان بيتمرن الصبح، فدي حاجة جميلة جدا جدا جدا. بس في رمضان مستحيل يعني ان انت تبقى شخص بيتمرن الساعة 7 الصبح يعني وهتكمل يومك صيامك. فانت في رمضان بتتمرن في حاجة من الاتنين، يا قبل الفطار يا بعد الفطار. فظبط مواعيدك ان هو ده الميعاد اللي تكون بتتمرن فيه. فلو انت ناوي ان انت تتمرن قبل الفطار، يبقى ابتدي تعود نفسك ان انت تتمرن وانت مش واكل. لو انت ناوي تتمرن بعد الفطار فتتمرن بعد الفطار. فتبتدي ان انت تظبط مواعيدك ان ده يبقى معاك تمرينك، عشان ما تحسش في اي لخبطه في جسمك ولا ان الدنيا بايظه معاك. طيب نيجي للنقطه اللي بعد كده. رمضان في مشكله اساسيه كبيره جدا، وهي النوم. احنا ما بنعرفش ننام في رمضان كويس، ولو نومك مش كويس في رمضان هيأثر على كل حاجه في يومك. هيأثر على حرق الدهون في جسمك، هيأثر على كفاءتك في الشغل، هيأثر على كفاءتك في عبادة الله. يومك لو النوم بتاعك مش متظبط، ده مفتاح يومك من الآخر. فانت لازم تبتدي ترسم من دلوقتي، انا هنام امتى تقريبا في رمضان، واصحى امتى، ومواعيد شغلي عامله ازاي، وتبتدي تظبط عليها، وتدريجيا تقلب مواعيد نومك للنوم ده. وفي رمضان انا شخص مش مع النوم في نص اليوم، بس رمضان يستحسن انك تخطف لك ساعه في النص مع 4 5 ساعات بالليل، يعملوا لك توازن شويه، فالساعه اللي في النص دي هتظبطك. فتعود شويه انك تنام الظهر. انا حتى على فكره ما بحبش انام الظهر خالص، بس في رمضان لازم انام الظهر، يا اما اليوم مش هيعرف يكمل، مش هعرف اكمل. فدول اهم 4 نقط عشان تبتدي ان انت تسخن لرمضان. طيب دينيا بقى، انا مش شيخ وانا بقول لك بس في الفيديو ده انا بعمل ايه. لازم ببتدي ان انا قبل كام يوم برمضان اهيئ نفسي لرمضان، ان ابتدي احاول ان انا اقرب شويه من المصحف اللي احنا ما بنجيش جنبه طول السنه، ان انا ابتدي احاول شويه ان انا اصلي جماعه اكتر علشان يبقى متعود على الاجواء دي، ان انا ابتدي ان انا ابعد عن الحاجات الغلط علشان لما يجي رمضان ما اتفاجئش، ما احسش ان تو ماتش لود عليا، وان انا فجاه عليا كل الحاجات دي وبتاع فاقع وما اعرفش اكمل رمضان بالصيغه الكويسه. فمن الاخر انت بتدخل نفسك في المود بتاع رمضان تدريجيا كده عشان ما تقعش. اعمل ايه اول كام يوم في رمضان علشان رمضان يمشي معايا كويس وفعلا استفاد منه وفعلا استفاد من رمضان على المستوى الروحاني وعلى المستوى الجسدي وعلى ان انا اخس وابني عادات جديده؟ بص، اول 3 4 ايام في رمضان هم دول اللي بيحددوا ايه اللي هيحصل في رمضان. يعني لو انت هبلت اول 3 4 ايام في رمضان، اول 3 4 ايام دول مقضيها ان انت كل عزومه بتروح تاكل وتحلي وتتسحر بره وزيوت وطعميه مقليه، وبعدين معود نفسك على مسلسلات، معود نفسك على انتخه،
ال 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 الانسولين بيعلى في جسمك جدا، فبتبتدي ان انت تريح بعد الاكل. فصعب بتيجي تروح الصلاه، بيبقى الصلاه تقيله جدا، الموضوع صعب لان انت واكل تقيل والوضع صعب. لو انت رحت في الاتجاه ده اعرف انك بنسبه 70 ل 80% هتكمل بالاتجاه ده. فلازم تبقى عارف ان مفتاح رمضان في اول 3 4 ايام. اول 3 4 ايام في رمضان انت ماسك نفسك، اول 3 4 ايام انت بتحاول ان انت تتمرن في ميعاد ثابت، تحافظ على الورد اللي هتعمله في الدين، هتحافظ على مواعيد السحور بتاعتك في نفس الميعاد كل يوم. هتعمل لنفسك سيستم ونظام. حطيت السيستم والنظام ده ومشيت عليه، صدقني حتى لو هبلت في النص، حتى لو جيت في يوم ما كسلت انك تعمل الورده اللي عليك، حتى لو جيت في يوم وكسلت ان انت تاكل صحي، حتى لو رحت في عزومه وهبلت، هترجع تاني للصح. هتحس ان انت ما عملت كده تعبت، فهتقوم راجع تاني للصح. فانت اول 4 ايام دول احنا بنتمرن يعني بص، انا عشان ما بقاش بس بقول كلام من ضرب الخيال، خلينا نستثني اول يوم. يعني اول يوم ده خلاص نقنق في العزومه بتاعت اول يوم ده، بس يبقى سحورك تمام والسناكس تمام وخدت البروتين انتيك بتاعك، وكلت الحاجات اللي كان نفسك فيها، صباعين محشي، مكرونه بشاميل اللي بتاع. بس واول يوم يا عم ما اتمرنتش، او يا سلام لو اتمرنت قبل الفطار. بس بعد كده انت خلاص الثلاث اربع ايام اللي بعد كده لازم تكسر الروتين الصح. لازم تكسر الروتين الصح. خلاص انت كده بقيه الشهر هتطلع منه 100% خس. يوم الثلاث الجاي هنزل لكم تحدي ال 10 كيلو لخساره الوزن في رمضان. ده تحدي بنعمله كل سنه والناس بتخس عليه كويس جدا جدا جدا. شكرا ان انتوا وصلتوا لحد هنا، كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم. سلام.